يلا اسمع معايا. عندنا اكزرسيس غنديرو كوريكسيون ديال اكزرسيس ار ال بالشكل الثاني. On réalise un circuit électrique comportant en série une bobine d'inductance L 0,5 Henry, un résisteur de résistance grand R monté en série avec un générateur idéal de force électromotrice E. Voir figure 4. Un dispositif non représenté relié à un ordinateur permet de tracer la courbe figure 5, donnant les variations de logarithme nepérien de la tension de la bobine en fonction du temps, ln de UL en fonction du temps. Description. Sachant que l'intensité du courant varie selon la loi de Ch. أول حاجة نمشيو نرسمو circuit ونرسمو la courbe. Exercice RL. طق طق hashtag extra. تبع معايا. Circuit شنو عندنا فيه؟ عندنا générateur idéal de tension de force électromotrice E. زوين. من بعد عندنا une résistance R. من بعد عندنا une bobine idéale, c'est-à-dire idéale, sa résistance interne est nulle. مزيان. جا الأستاذ عطانا واحد لاكوب ما عمرنا شفناه. ما تنتقلقوش. نمشيو مع الأستاذ على قد عقلو. هنا الأستاذ عاطيني الان ديال UL en fonction de T. عاطيني فونكسيون افين. كاينش مشكل. كنتعاملوا مع الاستاذ عادي. عندنا هنايا 2.3 وعندنا حتى هنايا 2.3. عندنا هنايا ميلي سكوند. طق طق. بسم الله. جا الاستاذ لا بروميير كاسيون. صاش هنا الاستاذ غادي يختصر لك. عوض يعطيك ليكواسيون ديفيرونسييل ويعطيك لا سوليسيون، جا عطاك لا سوليسيون نيشان. On suppose que I s'écrit sur la forme طق. ناضيه ما خاصهاش حتى شي حاجه. كناخذوها كنامنوا بها كناخذوها. شكون هي؟ جا الاستاذ الله يجزيه بخير قال بان اي دو تي كتساوي او سور ار او سور ار فاكتور واحد ناقص اكسبو موان تي سور طو. طرف. زوينين. وقال لك عطيني ليكسبرسيون ديال يو ال. اش غنديرو وليداتي؟ غنمشيو بعدا لا بعدا نهضروا على واحد ناضي. انت زوين، انت دابا انت زوين. قال لي صاحبي على ان يو ال كتساوي ال دي اي سور دي تي. واش نزيدو زائد ار اي؟ علاش؟ حيت البوبين اديال صنت ليا. دونك عارف هكا شنو كيجمع هادي مع هادي؟ غنشدو هادي نجو ديريف ونغومبلاسيوها هنايا. في الديريفي عندنا الاقواس انا تيغلبوني. اول حاجه ننشر عاد ندير ديريفي. دونك غنجيو هنايا عافاكا اي دو تي اللي كتساوي لينا او سور ار فاكتور واحد ناقص اكسبو موان تي سور طو. هنا ثاني حاجه نشر ليا التخربيق هذا او سور ار ناقص او سور ار اكسبو موان تي سور طو. زوين. ثالث حاجه شغنمشي ندير دابا؟ جو ديريف دي اي سور دي تي ايكال شحال هي الديريفي ديال او سور ار؟ صفر. علاش؟ حيت عندنا كونستونت بلوس. شحال هي الديريفي ديال ناقص او على ار؟ كتخرج ناقص او سور ار. ليكسبونونسيال لو فاكتور ديال تي تيهبط، لو فاكتور ديال تي هبط غيهبط لينا هنايا شكون؟ ناقص واحد على طو فوا الاكسبو ديال موان تي سور طو. الناقص مع الناقص مشى غيبقى لي خويا هنايا او سور ار طو اكسبو موان تي سور طو. شكون هو هذا؟ دي اي سور دي تي. إلا بغينا شنو نردوه يو ال غنشدو هذا نعوضوه هنا. دونك شنو غنقول الأستاذ هنايا؟ دوبل فلاش يو ال غتولي ال باغ سور ار باغ. علاش الأستاذ بغيت تكتبها بحال ما بغيت؟ بغو غيبقى لك هنايا او سور طو فوا اكسبو موان تي سور طو. علاش كتبتي داكشي؟ حيت أنا عارف بأن طو كتساوي ايش؟ ال على ار. باش هذا مع هذا مع هذا غيمشيو مع بعضياتهم. اش غيبقى لي هنايا؟ غيبقى لنا يو ال تساوي لنا او فوا الاكسبو موان تي سور طو. جميل جدا. طق. رائع. نايس. ثانيا ديتيرميني غرافيكمون ليكواسيون دو ال ال يو ال اون فونكسيون دو طون. كي غادي نصايبوا السؤال هذا. ثانيا كنصايبوا السؤال هذا غنمشيو نشوفوا لا كورب لا ناتور ديالها كي دايره. بيني وبينك هاد الهضره هادي عمرك تقولها شي واحد. الا كنا خدامين
une fonction linéaire ou bien une fonction affine, عرف بأنه غنخدموا بهاد لا بروسيدور. شنو هي لا بروسيدور؟ غنحطوا لا فونكسيون ليكواسيون ديال لا فونكسيون وغنمشي نقلب على بحال ديك ليكواسيون في قرايتي وغندير باغ انالوجي. دونك اخويا لا كورب كي دايره اخويا قول فونكسيون افين. الله يرضي عليك. est une fonction كيف؟ affine. affine اخويا. باغ إذا كانت affine سيكري سو لا فورم شكون؟ ln ديال يو ال كيساوي ك لو كويفيسيون ديريكتور فوا تي بلس بي. ماشي عارفينو. إذا غيبقى لي اخويا هنايا ln ديال يو ال تساوي لنا ك فوا تي بلس بي. مني البروف تيقول لك écrire l'équation en fonction de temps خاصك تكتبها وتمشي تغومبلاسي ك l'expression بسا فالور و بي بسا فالور. زوينين. كاملين غنجيبو اخويا تنخليو هادشي اجي نقلبو على ك. كاملين غنجيبو اخويا دو بوان لو كوفيسيون ديريكتور دو بوان. خذ اخويا هاد البوان هذا زويون في البروجيكسيون. شحال عنده هنايا 2.3. شحال عنده لتحت؟ على سلامتك على سلامتك. هاد البوان هذا شحال عنده هنايا؟ 0. شحال عنده لتحت؟ 2.3. ساليت ولا مازال؟ مازال. باقا لي واحد الحاجه هنا عندنا ميلي سكوند. دونك هادشي اللي لتحت غنضربوه 10 لا بيسونس موان 3. غيخرج لك هادشي الكازيو طق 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 ايكال غتلقى موان 10 لا بيسونس 3. زوج زوج. اما البي ما كاين ما سهل منها هو لو بوان دانترسيكسيون مع هاد لاكس. اذا عندك بي سيك باك بي كتساوي لنا 2.3 تيك باك. غنشدو هادشي اللي عندنا هنايا جو غومبلاس طراق جو غومبلاس هنايا غيبقى لي اخويا الان ديال يو ال كيساوي كشحال موان 10 لا بيسونس 3 تي بلس 2.3 طراق طراق. زوينين زوينين. La question numéro 3. La question numéro 3. Je vais dire faire. Calculer alors la force électromotrice E ou la résistance grand R. عافاك تنقلبوا على E هاهي وتنقلبوا على R هاهي. جينوفا شنو غندير اخويا؟ ما عرفتش. جينوفا قال لي ما عرفتش. دونك حنا فين نشوفوا لا فونكسيون. لا فونكسيون شنو عندنا فيها؟ ln يو ال. كنمشي نصنع ln ديال يو ال ديال قرايتي انا قادر نصايب ln ديال يو ال. ليش؟ لانه يو ال عندنا كتساوي او فاكتور اكسبو موان تي سور طو. غندخلو ln غيولي عندنا ln ديال يو ال كيساوي شنو؟ ln ديال او زائد ln ديال اكسبو ديال موان تي سور طو. علاش؟ حيت الالين فاش كيدخل على البرودوي تيردو سون تري بيان تيردو مجموع تيردو جامع. إذا اش غيبقى لك هنايا؟ الان ديال يو ال تيساوي عفاك مشى الالين فاش كيتلاقى مع الاكسبونونسيال تيمشيو بعضياتهم ديما. اش كيبقى لينا؟ موان زا سورتو فوا تي بلس الالان ديال شكون؟ ديال او. زيد بغيتي تزيد بسرعه نشرها زيد بسرعه باش تولي ازون باش يولي هذا يولي زوين كثر. الان ديال يو ال شنو غتولي عندك هنا؟ ناقص ار سور ال فوا تي زائد الان ديال او. رائع خويا. هادي تتكتب بحال هادي. شوف تتكتب بحال هادي. اذا باغ انالوجي شنو غتلقى؟ ان ناقص ار سور ال هو ناقص 10 لا بيسونس 3 و الان ديال او هو 2.3. هادي غتجبد منها ار وهادي غتجبد منها او. اذا عفاك باغ انالوجي باغ انالوجي دو بوان. جينوفا شنو يعطينا هنايا؟ يعطينا ناقص ار سور ال كتساوي ناقص 10 لا بيسونس 3 وهنايا غتعطينا الان ديال او كتساوي لنا 2.3. دونك اخويا الار ساهله ناقص مع ناقص غيمشي. اش غتبقى لك؟ ار كتساوي ال و 10 لا بيسونس 3 وهنايا كي غندير نمسح الالان زوين غندخلو اكسبونا هذا غيمشي مع هذا غتبقى لي او كتساوي اكسبو 2.3. هادشي غتحسبو ال عندنا 0.5 غنضربوها في 10 لا بيسونس 3 شحال غتعطينا؟ 500 اوم. وهادي شحال غتعطيك اخويا؟ دير اخويا اكسبو ديال 2.3 كازيو دير اكسبو 2.3 10 قريبا شحال؟ 9 دونك 10 قريبا فولت. السلام عليكم.
这个